السلام عليكم. جينا نشوفو ان بتي موديل تاع ردية كيفاش نخدمو في الروبو. بسم الله، نروحو الروبو. نستعمل فيرسيون 2009 باسكو هذا هو اللي يستعملوها لي زيتيديون دابا بالصور. ديرو فيرمي. الحفسة الاولانية كي ندخلو في روبو نحو هادو هما لي بوين اللي يبانو هنا. كيفاش نحوهم؟ نجو اوتي مود داكروشاج دو بوينتور، نديرو لاكري فيرمي. فوالا هما راحو هاكا باش ميقلقوناش في لاكروشاج. بعد العفسة الاولانية تاني اللي ندخلو الروبو كي نجو نشوفوها، نروحو نشوفو لي زينيتي فورما. لي زينيتي شنديرو؟ نجو الفورس نديروها 3 شيفر ابري لا فيرغول باش تعطينا دي ريزولطا بلي بريسيز، صح؟ بعدا نجو نشوفو ماتريو تاعنا، عندنا اسي سي بون بيطون، نديرو توجور بيطون 25 اللي انا نخدمو به، ولا كل واحد كيفاش. هادو ما ميهموناش الالومنيوم ولا البو. النورم دو كونسيبسيون توجور لازم يكون هكا، سي 66 في الاسي سي ام 66. فوالا في البوا ميهمناش. عندنا في بيطون ارمي ديال 91 موديفي 99 سي بلو سي امبورطون. وهنايا ديتي تاع جيو تكنيك هادي. هذا هكا نجو عندنا ان موديل صغير. فوالا قالك اكزرسيس بيطون ارمي دي سيكسيون 30 x 30 de longueur de 3 mètres. Appuyez sur un simple appui et un autre double, comme le montre la figure de ça. نجوش ندير بون لا لونغور فيها 3 متر. نجو نديرو لي لين دانستركسيون تاعنا، لي لين دي كونستركسيون تاعنا. عندنا لا بوزيسيون انيسيال سي 0، لا ريبيتيسيون وحده. نديرو هكا نكتبو 1. شحال لا لونغور تاعنا؟ قالنا نعاودو نشوفو 3 متر. فوالا 3 متر. نديرو انسيري، نجو للزاد نديرو 0، نديرو ابليكي. فوالا لا لين دو كونستركسيون تاعنا، صح؟ من بعد نجو نديرو لي بروفيلي تاعنا ولا الماتريو تاعنا. فوالا واش عندي هنايا؟ نجي لهنا قالك باسكو قالك une poutre en béton armé de section 30 x 30 en centimètres bien sûr، صح؟ نجو نديرو هادي نوفو هنايا. هنا نكتبو poutre béton armé 30 x 30، صح؟ نجو لهنا هادي بي فوا اش، سي امبورطون. عندك بي فوا اش، صافي نديرو 30 x 30، صح؟ poutre en béton armé. نديرو اجوتي، صح؟ نجي لهنا نديسيني بهادي باغ
نخيرو هنا باش انا حابين نرسمو بوطو بوتر، ولا نديرو بوتر اون بيطون ارمي. حنا عندنا غير بوتر ب 30 فوا 30 قالنا. نجي نعبز هنا ومن بعد نزيد هنا ونكونفريزاو بحول الله. مام لي نو يتكريو وحدهم، لي نو يتكريو وحدهم. فوالا هاي ليك دابا كي نجو نوريو لي نو، هامليك لي نو ان نو دو. كاينه عفسه اللي ما لازمش نساوها، سي لي زابوي سي بلوز سي امبورطون، باسكو لو كان نجي نديرها هكا كالكولي ليك واش يكتب لي. فوالا فوالا انستابيليتي دو تيب دو، عندها كاينين انستابيليتي في لاستركتور تاعنا. نجي ندير ابوي هنايا، قالك في ليكزامبل هذا ان ابوي سامبل اي ان اوتر ان ابوي دوبل، صح. نجي ابوي سامبل il faut bien préciser، لازم نشوف وين راهي لا ديريكسيون تاعو. ابوي سامبل ديريكسيون اوزاد، صح. وهذا غوتيل هو ابوي دوبل، تلقاو اسمو غوتيل. تحبوا تبدلولو اسم تبدلولو اسم، ابوي دوبل عندو لي دو ديريكسيون اكس و زد، صح. ديرو فرمي ولا كي نبدلو اسم ابوي دوبل، ديرو اجوتي لهنا هذا هكا، صح. قالك ابوي سامبل، نجي نحط على لابوي سامبل لا سوري، ونجي نحط لابوي سامبل تاعي هنايا، نقولو وي. نجي ندير ابوي دوبل هنا ونحط لابوي دوبل تاعي هنا، صح. هكا نشوفو واش يقول لي. نجي ندير اناليز كالكولي، اما صرا والو ما عندها الكالكول صرا، صح. هكا نبينو، هكا هنا نبينو لي زابوي تاعنا، هنا لابوغ تاعنا، هنا لينو، وهنايا وبعدا نشوفو، صح. دوكا لاباغ تاعنا علاش نديرو كالكولي؟ باسكو لاباغ تاعنا ولا لا بودر تاعنا اون بيطون ارمي عندها لو بوا بروبر تاعها، كوم توت شوز عندها ان بوا بروبر، صح. كي نجو نكالكولوها سو روبو، نجو نديرو ريزولطا، نروحو نشوفو دياغرام، شوفو لو مومون شحال راهو لو مومون. حنا على بالنا اون يكون لو مومون ماكس كي تكون عندنا اون بوتر بي ابوي، نورمالمون يكون فا امي ترافي افيك 1 متر فيرغول 5، صح. شو نديرو هنا في بارامتر ديسكريبسيون دي دياغرام، نديروه ديسكريبتيف، هنايا نديروه ديفيرونسي، نخلو هكا، نديرو ابليكي يعطينا ريزلتا. فوالا نجو نشوفو اسكو فوالا هاي ليك هنا سي 1 متر فيرغول 5، صافا. بصح نجو نشوفو اسكو لو ريزلتا يبغي جنقولو لوجيسيال يكتب ما يكتبش ولا جو سي با، صح. جو نديرو هاكا. كيفاش نحسبو البوا بروبر تاع لا بوتر تاعنا؟ نجي نديرها هاكا، عندنا لي كاركتيرستيك تاع لا بوتر تاعنا هنايا، بوتر اون بيطون ارمي. نجو نشوفو هنايا بوتر بيطون ارمي 30 فوا 30، فوالا بيطون 25. نجي نشوف لو ماتيريو تاعنا، نسحق لا دونسيتي هنايا
Voilà. RO, c'est la densité. Rho. 24,53 kN par mètre cube. C'est la densité de le béton 25. C'est plus important. Béton 25. Parce qu'à chaque fois on travaille le béton, tu de la densité de. Qu'est-ce que je le poids propre? Le poids propre هو tout simplement la section. C'est avec 0,3 fois 0,3 bien sûr en mètres parce qu'il y a 30 fois 30 cm, 30 fois 30 fois la densité 24,53. هكذا واش راح يعطينا؟ راح يعطينا لا شارج، راح يعطينا لا شارج ولا كيف يقولوها السور شارج تاعها. سي هنا عندنا اون كيلو نيوتن سور متر باسكو عندك 30 فوا 30 سي enfin 0,3 fois 0,3 سي متر كاري، و 24 هنا و 24 هنا 0,50 فوا 24,53 يولي لنا كيلو نيوتن سور متر، تولي لنا اون كونترانت، اون كونترانت عادية كيلو نيوتن سور متر. ومن بعد حنايا نعرفو بلي كي تكون اون بوتر بي ابوي كيفاش نعرفو لو مومون ماكس تاعها، هي لا شارج ولا لا كونترانت فوا لا لونغور او كاري سور 8. لا لونغور تاعنا هنايا عندنا سي 3 او كاري تجينا 9 نديرو فوا 9 ديفيزي بار 8. هادوما سي دي كالكول دو ردية، لا باس تاع ردية 2,48 نجم 483 فوالا 2,484 هو الون دا لو شيفر. فوالا جيسبر هاديك لير هادية. كي نجو نشوفو انا حابين نقولو نعرفو الرياكسيون تاعهم شحال، نحيو هادية باش تبان لابوتر تاعنا، نزيدو نحيو لي زابوي باش تبان تاع نيت، نجو لهنا نشوفو لي رياكسيون شحال عندنا. باينه لي رياكسيون تاعنا عندنا في الاكس وفي الزد. نجي ندير اف اكس اف زد ونحطها يجي وريلي بارامتر توجور ديسكريبتيف نون ديفيرونسي صح. فوالا ديسكريبتيف هنايا يمدلك اف زد شحال صح. علاش مدرناش الاف اكس هنايا في لابويتو؟ باسكو سي زيرو، هذا ما كان، باسكو هنايا ما عندناش هنايا يخرج لك زيرو باسكو ما عندناش ان فورس هوريزونتال، هنا ما كان. جيسبر هاد لابارتي كانت ان بو بلو كلار. نجو نديرو ان اوتر اكزومبل يفيه دو طرافي و نكلوتيريو هاد لو بتي شابيتر صح. نديرو nouvelle affaire toujours sur le 2D, ne pas enregistrer ça. Normalement il y a un petit exemple هنايا d'accord. Voilà عندي exercice 2 عندي un travail de 3,5 et un autre de 3 mètres صح avec un béton de 30 fois 35. عبا قلتلكم سي بليز امبورطون لازم نعرفو لو بي اي لو اش تاعنا باش كي ندخلو في لي كالكول تاعنا تاع الروبو. شو لهنا توجور هادي لاغري منحبهاش، نديرو مود لاكروشاج نحو لاغري صح. نورمالمون لا بروميير فوا كي نونجستريو لي زونيتي
فوالا نديروها 3 شيفر ابري لا فيرغول ماتيريو نورمالمون الماتيريو يطونجيسترا سي بون نديرو هكا اوكي صحيح. هنايا عندنا دو ترافي. كيفاش نديرو دو ترافي؟ سي سامبل، نجو لهنا توجور لين دو كونستريكسيون زيرو. لا ترافي الاولى فيها 3.5 متر، فيها 5 متر. على هنا ريبيتي تلفت رمضان 3.5 متر. ندير انسيري. لا دوزيام توجور نقعد هنا، هذه هي اللي ما لازمش نغلطو فيها، راني بوزيسيون 3.5 متر. نجي نزيد ندير تاعي 3 متر اللي قعدو هادوما، 3 متر اللي قعدو هنا. فوالا ندير توجور ريبيتي اون سول فوا 3 متر، ديرو هاكا. فوالا 3 متر اي دمي هايليك، ومن بعد كي 3 متر تزيد لها 3 متر اي دمي تزيد لها 3 متر تولي لك سي دمي. سي امبورطون هادي لومبلاسمون تاعك هنا، باسكو لو كان تكون هنايا و تزيد هاديك 3 متر هي غلطة هادي. ومن بعد نجوز زاد 0 0 0 0 نسيريوها. كان ما نديروش الزاد ما حاش يخرجونا لي لين دو سيليكسيون لي لين دو كونستريكسيون. نديرو ابليكي. فوالا شو نديرو لا ميثود تاع ما نروحوش نرسمو ديراكت، نديرو لي نوت تاعنا. لي نوت تاعنا نبداو بسم الله. نو 1 نديروه هنا، نو 2 نديروه هنا، و نو 3 نديروه هنا. هذا ماكا. ومن بعد عندنا قالنا بيطون لا سيكسيون 30 فوا 35. نجي هنا ما عنديش 30 فوا 35، نكريي ان بوتر. فوالا ان بوتر 30 le H35. Voilà, نديرو 35 poutre en béton armé. Ah oui, le nom existe déjà, on a غلط صح. نديرو فوالا هاي اللي كي خرجت لنا لهنا. نغلق هكا، نجيب هادي باغ باش نرسم بيها صح. نجي ندير توجور هنا فيريفيو اسكو رانا في بوتر ولا بوطو ولا، باسكو من بعد نعاود لو كالكيل دو فا. نجو لهنا بوتر béton armé 30 x 35. نجو نرسمو هنا، من بعد نزيدو نرسمو هنا كما كان. نكليكيو على لي زيكستريميتي يديرهم وحدو. فوالا نجي نشوفهم هكايا. هايليك لاباغ تاعي. ما ننساوش قلنا لازم لي زابوي هما الصح. يكون عندنا هكا واش نديرو؟ عندك باين عندك ابوي دوبل، دو زابوي دوبل يجو هكا، وفي الوسط يجي ان ابوي سامبل. توجور باش نعرفو بلي ما عندناش انستابيليتي نجو نديرو اناليز كالكيلي. اشاك فوا نجي نديرو هاد العبسة ميمسي مانيش حاب نحسب، باش نعرف مانيش غلط في البروجي تاعي ولا راني مكمل في الصحيح، ماشي حتى نلحق الاخر باش نلقى روحي مباطين. فوالا مادال لي حتى ايرور مي لا كالكولي. نجو بينو لي زابوي تاعنا باسكو سي بلو بو. نجو نديرو
résultat diagramme. احنا يهمونا توجور هنا زيكوري اللي يهمنا في المومون نديرو تاني تاع اف اكس اف زد نجو بارامتر نديرو ديسكريبتيف ديفيرونسيي اشو فوالا الريزلتا كيف خرجنا لو ماكس هنايا سي 2.4 هنا لو كالكول تاع العمى تاع توتالور ما يصلحش هنايا باسكو عندنا انبوت دو ترافي هنا ما نقدرش نخدموها بتاع كيو ال او كاري سيريت هنا مالوريزمون نروحو نحسبوها باليد باش نشوفو اسكا رانا صحاح ولا رانا غلطين هنايا. بون فوالا لي رياكسيون هنايا راهي 3.5 هنا موان 3.46 لا رياكسيون و 5.07 عندك هنايا لو مومون و هنا 2.4 لو ماكسيموم. هنا يجي يقولك لو ماكسيموم تاعك اللي لقيتو ام ماكس سي 5.017 و الام مين تاعك موان 5.49. Voilà. Bon, j'espère que ça a été très clair. انا شفنا برك لي بوا بروبر تاع لي بوتر تاعنا كيفاش اون لي كالكول. بدينا لي باز تاعنا باسكو كاين لي يسحقوهم في لي تي بي en même temps en tant qu'ingénieur لازم نعرفو لا باز كيفاش نحسبو ومام هنا ما نسحقوش اديام سي ولا باسكو هكا c'est plus pratique هذا ما. Bon, merci, j'espère que ça a été clair. Merci pour votre attention. À la prochaine.